السلام عليكم لي في، السلام عليكم البنات. نتمنىكم تكونوا كلكم لاباس عليكم والعائله ديالكم لاباس عليها وانتم عاجبكم الحال. ورمضان ما غلبكمش. مهم انا لاباس عليا الحمد لله. مهم راه باينه فيا لاباس عليا. وليت زرقاء، ما بقيتش في اللون ديالي ناتشورال، وليت زرقاء دابا صافي، ماشي مسكفه زرقاء. اليوم البنات جات عندي ماما وقررنا بغينا نديروا الملوي بالشحمه الفطور، وقلت علاش لا ندير لكم اون فيديو امبروفيزي. صراحه ما كناش عوالين. ولكن ديما فاش تنبقى نصور الملوي بالشحمه في سناب شات تيقولوا لي البنات عافاك ما ديرينا واحد لا فيديو في يوتيوب باش توري لنا لي زيتاب باش غنديروا هذا الملوي هذا اللي صراحه تيجي واعر. المهم نخليكم معايا باش تلاحظوا لي زيماج. تنتمنى هاد لا فيديو تعجبكم وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. فوالا البنات، في هاد لا فيديو غادي نحاول نعطي المقادير بالفرنسيه والعربيه باش كلشي يقدر يفهم. دوكو هنا استعملنا لا سيمول دو بلي فين. Voilà les filles, donc ma maman a utilisé de la semoule de blé fine. Donc voilà, comme vous voyez, un petit peu de sel. Donc je suis allée à l'melha al-bnat. Vous formez un puits au milieu et vous mettez votre levure. Donc البنات كما تشوفوا شويه ديال الخميره، غير شويه، مهم ماشي بحال تنعجنو زعما الخبز. شويه ديال الماء دافي، un petit peu d'eau tiède. Voilà, et vous commencez à ramasser votre pâte. Voilà البنات كما تشوفوا صافي تتبقاو تفزقوا بالماء دافي وتتبداو تجمعوا العجينه ديالكم بهذه الطريقه صافي. Alors البنات، ماما ما تتبغيش دير العجينه في لو روبو. j'ai un robot spécial pour faire ça, mais ma mère elle préfère le faire à la main. دونك هكا خصها تكون العجينه ديالكم ما متلوقه، ما زعما خصها تكون شاده على راسها. دونك au niveau de votre pâte faut qu'elle soit quand même assez épaisse comme vous avez pu voir. صافي تدهنوا شويه بالزيت بلديه وتتغطيو لا بات ديالكم واحد 10 minutes باش تطلق راسها. Donc les filles, vous mettez un tout petit peu d'huile par-dessus et vous couvrez votre pâte pendant au moins 10 minutes. من بعد alors غدهنوا شويه يديكم بالزيت وغدهنوا شويه لو بلان دو طرافاي ديالكم حتى هو بالزيت البلديه. بون حنا تيعجبنا نخدموا بالزيت البلديه، لا على الذوق لا على زعما على الصحه ديالنا، ما كاين ما احسن من زيت البلديه. Du coup, voilà, vous badigeonnez un petit peu votre plan de travail ainsi que vos mains d'huile d'olive et vous formez des petites boules de cette façon-là. Donc, البنات تديروا بحال هكا الطريقه ديال لي بول مع العجينه ديالكم. تديروهم زعما ماشي كبار، غير صغيورين، من حيت غتفهموا من بعد كيفاش غادي تخدموا. من الاحسن يكونوا زعما دي بول يكونوا صغيورين، الكرات يكونوا صغيورين. دونك لي في فوالا essayez quand même de travailler en petit format parce que par la suite vous allez voir donc dans la façon de les travailler, le mieux ça serait que ça soit vraiment des petites boules comme ça, parce qu'en fait on va travailler avec deux boules différentes. Vous verrez par la suite. Une fois que vous avez fini de former toutes les boules, vous les couvrez quelques minutes. En attendant, vous faites votre farce.
دونك البنات غادي تغطيو لاباط ديالكم باش تبداو ديروا لا فارس ديالكم. الوغ البنات عندكم هنا شويه ديال الزيت البلديه، شويه ديال الشحمه، شويه ديال المعدنوس والقزبور وشويه ديال الحار. من بعد شلضنا 5 ديال البصله خضراء. انسويت عندكم هنا شويه ملحه، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون وشويه ديال البزار ما صغرتوش في الاول. ensuite on mélange le tout. donc نخلطوا كل شيء، تنديروا persil ou la coriandre على البصله ديالنا. donc on ajoute le persil et la coriandre aux oignons. من بعد on ajoute الشحمه. donc on ajoute notre graisse. ensuite on commence à mettre nos épices, du piment. donc نزيدوا شويه ديال الحار على حسب الذوق، شويه ديال التحميره، un petit peu de paprika comme vous voyez sur les images. ensuite on ajoute un petit peu de curcuma، شويه ديال الخرقوم، داكشي تيبقى على الذوق ديالكم اللي زعما عينكم ميزانكم. un petit peu de cumin. donc نزيدوا شويه ديال الكمون. من بعد donc on ajoute le sel، تنملحو، تنزيدوا شويه ديال الملحه، وتنديروا شويه ديال الزيت البلديه كما تتشوفوا sur les images et un peu de poivre. voilà شويه ديال البزار وصافي. وغتخلطوا كل شيء، غتخلطوا مزيان. donc bien mélanger, bien malaxer pour bien faire intégrer les épices et les herbes. donc voilà كما قلت لكم غادي تخلطوا مزيان باش تدخل مزيان العطريه وداكشي تخلط مزيان. n'hésitez pas à ajouter de l'huile d'olive. تقدروا تزيدوا زيت البلديه باش الا زعما حسيتوا بها شويه ناشفه ولا شي حاجه، ولكن المهم داكشي تيبقى ديال الذوق كما قلت لكم selon les goûts. voilà. alors les filles غادي تاخذوا le plan de travail ديالكم وغدهنوا بالزيت البلديه. donc vous badigeonnez un petit peu votre plan de travail d'huile d'olive. donc moi je vais utiliser ma grande plancha pour celles qui me suivent sur Snap. donc هاد لا بلانشا خديتها في الكترو ديبو، صراحه زوينه، تنقدروا نطيبوا فيها plusieurs ملويات en même temps. من بعد alors الملوي ديالكم ما يحتاج تبقاو تزيدوا في الزيت، حيت ديجا درنا الزيت البلديه في لا فارس ومع الشحمه وداكشي باش ما تجيكمش عاوتاني ليدان بزاف. الله غادي ديروا شويه الزيت بلديه في صباعكم باش تضربوا العجينه، pas plus. donc les filles ça sert à rien de trop badigeonner la pâte d'huile d'olive. vous mettez un petit peu d'huile d'olive juste sur vos doigts pour pouvoir bien travailler la pâte comme vous pouvez le voir. tout simplement n'ajoutez pas plus de matière grasse car il y a déjà l'huile d'olive qu'on a mis dans la farce et puis la graisse en elle-même. donc pas besoin d'en faire plus. voilà. donc كما تلاحظوا comme vous voyez ماما طوات la première partie بالطريقه ودابا غتردها في جهه. donc elle a fait la première partie comme vous avez pu voir pour le pliage. elle met sur le côté et puis elle tape une deuxième boule. donc تضرب la boule الثانيه كما تشوفوا، حيت غتخدم بجوج ديال الكويرات باش دير الملوي ديالها. donc هذه غتضربها بالطريقه. donc voilà vous la tapez bien comme ça avec vos doigts et vous mettez donc la première partie dans la deuxième partie. voilà, vous mettez un petit peu de semoule fine un petit peu par-dessus et vous faites votre deuxième pliage. donc البنات كما تشوفوا درت هذيك لا بارتي الاولى في العجينه الثانيه وسدتها بالطريقه، درت عليهم شويه ديال السمول فين وسدتها بالطريقه باش ما تخليوش الملوي شحمه باردون زعما تخرج من ملوي في الطياب وداكشي تجي هكا احسن. كاين بزاف ديال الطريقات ديال البلياج
واليوم اختارينا نوري لكم هاد لو بلياج هذا. Donc voilà les filles, cette façon-là permet de pas perdre de pas faire de fuite de graisse pendant la cuisson. Franchement il y a plusieurs façons de plier le meloui, le msemen. Mais on a choisi de vous présenter cette façon-là qui est hyper facile et voilà qui permet d'avoir un msemen beaucoup bien meilleur. Voilà, donc je vous laisse avec les images pour que vous puissiez suivre les étapes. نخليكم مع التصوير باش تقدروا تتبعوا les étapes ديال لو بلياج والطريقه ديال الطياب ديال هذا الملوي. Et voilà البنات تنتمناو تكونوا زعما فهمتوا لي زيتاب زعما ورينا داكشي مزيان. تنتمنى هادشي يكون عجبكم صراحه، جربوها وردوا عليا الخبار، تيجي زوين بزاف، رائع رائع رائع. يلا دابا ماما غادي نحيدو شويه ديال بسم الله، شويه د النعناع. حيت هذاك الملوي ديال الشحمه خصو نيت شي براد ديال بصح. بصح يكون فيه نعناع بزاف ويكون فيه. شتي راه خص نشربو شويه، راه الارض شويه نشف. لا فازقه. ها غنحيد شويه من هذا، حيت هذا النعناع ماشي كيف هذا النعناع عادي
وهذا النعناع الكحل زعما بحال ديال المكناس. ما بقاش ديال الخبيزات. كيف ايوا كيف وي، ولكن كيف. دابا بحال الخميسات بحال المكناس بحال كلشي. انا كلشي عندي كيف مي خبيزات شويه دازت لقدام. حيت ساكنه فيها. لا ما ساكناش انت فيها بعدا. واه الاصل ديالي وانتم ساكنين تما وياح. انا والديك اللي ساكنين تما. زيدي بسم الله. شنو تحيديها بعدا كرافس تبارك الله شعشاع تبارك الله شتي دغيا. ايوا دابا اش غادي نحيد؟ غنحيد شويه الزعتره. غنحيد واحد من هنا، ها هو الزعتره. هذه اللويزه غنحيد واحد، ها هو. وهذا فليو كملناه. عزيز عليا فليو بزاف والله. ايوا صافي. ايوا ندير واحد البراد مشحر. ايوا تبارك الله بوكي زوين هذا. تحيد منه الطراف. دابا غير كتغسلي غير من الباب الريحه عارفه بحال علاش كيحيد الطراف ما يبقاش فيه الطراف؟ مرة ما نبقي ما كيبدا الربيع على والو. الا دابا ماما غدير لنا لو توتو ديال اتاي. بسم الله. شنو هو هذا الطب؟ المهم غنديرو قولوا دو بواني ديال اتاي ياك ماشي كاع لا. اوني ديمي. ونسيت ما درتش بالمعلقه ماشي. معليش يلاه. ولكن كل واحد عارف قياس برادو زعما. يلا دابا درتي شويه د الماء. دابا زعما تتشلي ليه زعما كنشلو من الغبره وكلشي، ما عرفناش منين جاي وفين كاين. نعاود نشلل. ايوا دابا غادي ندير النعناع هافليو. المهم راه غسلتو، راه شفتي قبيله غسلتو. نقلب على لويزه باش نوريها لك زعما. صافي ها هي. صافي راه شفناها. راه قربت الوقت ديال الفطور ولا من هذه كدير لينا العشوب حتى فاتاي. اش هادشي دابا؟ حيت السكر كندير بالحساب. غنديرو سكر روم. هاد حيت بلا تشاما سكر روم، حيت السكر بيض قال لك ما مزيانش بوغ لا سانتي. دوكو تنديرو هاد لو سكر هذا. انا درت 4 16 درت 17. ما غاديش نخليه زعما يتبخ بزاف، غير غيطلع وغنطفي عليه ان شاء الله. صافي دابا غديريه فوق العافيه شويه هكا يتشحر وصافي. يطلع شويه ماشي يبقى يتبخ ولا. اي فوالا لي في هاد لا فيديو كملت. تنتمنى بكل صراحه تكون عجباتكم. شكرا بزاف على
كل شيء. تنتمنى تخليوا لي شي كومنتير يكون زوين وما تنساونيش بلي لايك، ما تنساونيش بلي بارطاج. تنعول عليكم ديروا لي بارطاجي في واتساب لعائلتكم، صحاباتكم، فيسبوك، فين ما بغيتو، المهم غير بارطاجيو. وشكرا، الله يحفظكم. والبنات كيما ديما تندير لكم دي غرو بيزو.